صاحبك اللي خلقك. بص سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، انا حمو بيكا، سيادة رئيس الجمهورية انا حمو بيكا. انا عاوز افرح زي اي مواطن غلبان، ساعدوني عشان ربنا يكرمنا، مش بعد ما يقيس البدله تروحوا تفركشوا لي الافراح. ان شاء الله ان شاء الله على الافراح. تفرح ان شاء الله. حضرتك انا عامل فرحي زي الناس، اما البس البدله وامشي ولا انا والعروسه في الشارع. انتوا كل حاجه هيمشي وراك برضه، يا اما مصر كلها تمشي ورانا في الشوارع، فعشان ربنا يكرمنا ويستر علينا بقى. واللايف ده لايف. طب سيادة الرئيس ساعدني واقف جنبي عشان انا حياتي النفسيه مش مظبوطه. لازم يفرح والله العظيم، يعني كلهم يفرحوا لنا مع حد. يعني انا فرحت يا شادي من دي، فرحت ضباط مصر كلها، و جاء على اليوم ساعدوني بقى عشان والله العظيم تعبت بقى. في ايه؟ هروح فين انا طالب؟ ولا هنا نافع ولا هنا نافع.